فاس كاينين بزاف ديال الطرق باش نبداو شي spreadsheet في Google Sheet وندوزو للطرق. الطريقة الاولى اللي هي سهله، اللي هي هادي، باش ندخلو ل Google Sheet تنجيو تلقاو هادي blank spreadsheet، تتوقع عليها تتبدا spreadsheet جديده. كاينه الطريقة الثانية اللي هي هادي تاع ال template، تتلقى هنا هادو بزاف واجدين، يعني تتلقاهم واجدين déjà، تتعمري المعلومات ديالك ديك الساعة. تجينا هما كاينين هنا بزاف، تتعزل اي وحده. بحال دابا نعزلو مثلا هادي اللي تواك عليها، تتفتح لك spreadsheet جديده. ها انت هنا ديال to do مثلا. وكاينه الطريقة الثالثه، تنمشيو لل Drive، تنمشيو لاي folder بغينا نخدمو عليه. بحال دابا هنايا تنجيو تمشيو لبلاصه خاوية لهنايا مثلا، تتواك على البوطونات اليسارية في ال souris، تجي هنا تلقى Google Sheet، تتواك عليها بحال هكا، تفتح لك spreadsheet جديدة وتهلاو.